عليكم واهلا بيكم في مطبخ امي ياسين. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله نعمل مع بعض عصير مغذي جدا عشان الصيام. هو موز باللبن. معايا هنا موز، اي يعني كميه موز انت عايزاها، ومعايا هنا حوالي كوبايتين لبن، والسكر حسب الرغبه. بسم الله الرحمن الرحيم. احط الموز كده اهو في الخلاط. ده طبعا العصير ده مفيد جدا في الصيام ومغذي قوي، بوتاسيوم بقى من الموز واللبن، فيعني مغذي جدا. عليه اللبن كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. والسكر انا مبدئيا كده احط 3 معالق، لو احتجت احط تاني معلقتين بس كده. هضربه بقى كله مع بعض ان شاء الله وهرجع لكم تاني، خليكم معايا. كده معايا عصير الموز اهو باللبن بعد ما خلص. هو عصير مفيد جدا ومغذي طبعا عشان ولادنا بيبقوا صايمين يعني. اتمنى ان شاء الله الفيديو عجبكم. ما تنسوناش لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس لاي فيديو جديد يوصل لكم. شكرا لكم.